حصريا على تين تايم. اسمك الكامل؟ أنا أولغا بافلوفا، 15، 5 سنين. لوين أخذينا؟ قلي إذا بتريد. كوستيا، أنا هون كوستيا. لوليشكا. كوستيا، كل شيء رح يكون منيح، لا تخاف علي أبدا. كلهم خونة للوطن، عم تفهم شو عم بحكي؟ أنت شو بتعرفي عني؟ أنا بعرف كيف فيني ساعدك وخلصك من هذا المكان.